السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد من قناتكم أخبار الرياضة عن أهم مواعيد مباريات الدوري المصري والدوريات العربية والدوريات الأوروبية اليوم بإذن الله. بس قبل ما نبدأ يا ريت ما تنسوش تعملوا like و share وتسيبوا comment عشان نعرف من خلاله آراء حضراتكم، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله. في الدوري القطري دوري نجوم قطر، أم صلال هيلاعب الوكرة الساعة 9:30 مساء بتوقيت قطر. الأهلي القطري هيلاعب العربي الساعة 9:30 مساء بتوقيت قطر. الدوري التونسي الترجي هيلاعب الأفريقي التونسي الساعة 9:30 مساء بتوقيت تونس. الدوري المغربي نهضة الزمامرة هيلاعب شباب المحمدية الساعة 10 مساء بتوقيت المغرب. مولودية وجدة هيلاعب المغرب التطواني الساعة 10 مساء بتوقيت المغرب. الجيش الملكي هيلاعب أولمبيك أسفي الساعة 10 مساء بتوقيت المغرب. الرجاء البيضاوي هيلاعب الشباب الرياضي السالمي الساعة 10 مساء بتوقيت المغرب. وفي الدوري السعودي الهلال هيلاعب ضمك الساعة 10 مساء بتوقيت السعودية. الرائد هيلاعب التعاون الساعة 10 مساء بتوقيت السعودية. الفتح هيلاعب الاتحاد الساعة 10 مساء بتوقيت السعودية. الدوري الفرنسي نانت هيلاعب ستراسبورغ الساعة 6 مساء بتوقيت القاهرة، 7 بتوقيت السعودية، 8 بتوقيت الإمارات. لانس هيلاعب نيس الساعة 10 مساء بتوقيت القاهرة، 11 بتوقيت السعودية، 12 مساء بتوقيت الإمارات. وفي ربع نهائي كأس الاتحاد الإنجليزي وليفرهامبتون هيلاعب كوفنتري سيتي الساعة 2:15 عصرا بتوقيت القاهرة، 3:15 بتوقيت السعودية، 4:15 بتوقيت الإمارات. مانشستر سيتي هيلاعب نيوكاسل الساعة 7:30 مساء بتوقيت القاهرة، 8:30 مساء بتوقيت السعودية، 9:30 مساء بتوقيت الإمارات. وفي الأسبوع 29 في الدوري الأسباني ريال مايوركا هيلاعب غرناطة الساعة 3 عصرا بتوقيت القاهرة، 4 بتوقيت السعودية، 5 بتوقيت الإمارات. أوساسونا هيلاعب ريال مدريد الساعة 5:15 مساء بتوقيت القاهرة، 6:15 بتوقيت السعودية، 7:15 بتوقيت الإمارات. ختافي هيلاعب جيرونا الساعة 7:30 مساء بتوقيت القاهرة، 8:30 مساء بتوقيت السعودية، 9:30 مساء بتوقيت الإمارات. أتلتيك بلباو هيلاعب ألافيس الساعة 10 مساء بتوقيت القاهرة، 11 بتوقيت السعودية، 12 مساء بتوقيت الإمارات. أما عن الدوري الإنجليزي برينلي هيلاعب برنتفورد الساعة 5 مساء بتوقيت القاهرة، 6 بتوقيت السعودية، 7 بتوقيت الإمارات. لوتون تاون هيلاعب نوتنغهام الساعة 5 مساء بتوقيت القاهرة، 6 بتوقيت السعودية، 7 بتوقيت الإمارات. فولهام هيلاعب توتنهام الساعة 7:30 مساء بتوقيت القاهرة، 8:30 بتوقيت السعودية، 9:30 بتوقيت الإمارات العربية المتحدة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس like وتعمل share وتسيب comment عشان رأيك يهمنا، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.